يتحدون المخاطر والصعوبات، يواجهون الأخطار بأنواعها، لا يأبهون بالموت أو غيره. رحلات صيد من نوع مختلف، بلا أدوات أو أسلحة أو دماء. صيد السجاد في أفغانستان. هكذا يلعب الأفغان مع الذئاب. لا يأبهون بالعواصف والثلوج والأحوال الجوية الرديئة. يتسلق أفغانيون قمم الجبال الشاهقة ويجوبون الطرقات الصعبة الوعرة في رحلة صيد هدفها ليس ذئب أو غزال أو حتى أسد، إنما جمع ما هو أغلى من ذلك بالنسبة لهؤلاء: سجادات أفغانية قديمة، والتي تعد في تلك البلاد ثروة تستحق المخاطرة والمجازفة. فيعرض صائد السجاد من أجلها نفسه لمخاطر كبيرة، منها الضرب من قطاع الطرق أو ملاحقة وحوش البراري، إذ يجوب هؤلاء الأراضي الصخرية شديدة الانحدار على ظهر أحصنة بشمال أفغانستان. يجرون خلفهم البغال لتحميل ما يشترونه من سجادات ثمينة يدوية الصنع، كما يستعينون بالكلاب لحمايتهم خلال النوم في رحلة تستمر لأسابيع أو لأشهر. يجوب فيها الصيادون القرى للعثور على سجادات قديمة نادرة يشترونها مقابل المال أو بمقايضتها بسلع استهلاكية حديثة ليبيعونها بعد ذلك لهواة جمع السجاد الأفغاني. تجارة رائدة على طول الحدود مع أوزبكستان وتركمانستان وصولا إلى الجنوب قرب إيران. هناك حيث نسجت قبائل الرحل أكثر السجادات إتقانا في أفغانستان. بعضها نسجتها العروس بيدها لتأخذها معها لبيتها، وأكثرها طلبا تلك التي يبلغ عمرها 10 سنوات والمطرزة بنمط قلبي من صوف مغزول يدويا ملون بأصباغ طبيعية مستخلصة من جذور الزهور وأوراقها، ويستغرق نسجها بين 6 أشهر إلى عامين. وبينما يدفع التاجر المغامر ثمنها بين 100 إلى 200 دولار، وأحيانا يقايضها بمواد استهلاكية أو غذائية، فإنه يبيعها للتجار العالميين بمبالغ قد تصل لآلاف الدولارات، إذ يعرف السجاد الأفغاني عالميا بجودة خيوطه وصناعته، ما يكسبه قيمة عالية. وكما يجمع هواة الطوابع أو العملات مجموعاتهم الخاصة، يمتلك كل من هواة جمع السجاد الأفغاني مجموعته الخاصة من السجاد دقيق الصنع، والذي يخضع من قبل الشاري لفحص دقيق، مستعينا بخبراء في هذا المجال يستطيعون كشف القيمة الحقيقية للسجادة، والتي ترتبط بالخيط الذي صنعت منه السجادة والأصباغ التي لونتها. وهو فن حقيقي يخشى اليوم صائد السجاد من انقراضه بسبب الحرب والأوضاع الصعبة للبلاد، إضافة إلى اقتحام السجاد الصناعي لهذا المجال، إذ بات من الصعب على صائد السجاد أن يجمعوا في رحلة صيدهم أكثر من سجادتين أصليتين من بين عشرات السجادات الصناعية. سجادة الحرب توثق تاريخ البلاد. صناعة السجاد اليدوي حرفة ذات تاريخ عريق في أفغانستان، ومنذ الاستعمار السوفيتي طورت هذه الصناعة وظهر تقليد سجادة الحرب، وهي سجادة الحرب الأفغانية، حيث أخذ حرفيو هذه الصناعة يحيكون تصميمات لمتفجرات وأسلحة ودبابات يصورونها على السجاد والمفروشات في محاكاة لما عاشته البلاد من حروب دامت لعقود، لتصبح صناعة السجاد مرآة تعكس الواقع الأفغاني، ويصبح السجاد الأفغاني ككتاب مصور يجسد تجربة الحرب. كذلك نظمت معارض لسجاد الحرب الأفغاني بتصاميم الحرب التي تحيط فيها أنماط زخرفية متكررة. كذلك أجرى صناع السجاد الأفغاني تعديلات على تصميم البيزلي، وهو تصميم للسجاد يأتي من أصول فارسية، يبدو على شكل دمعة عين بنهاية علوية منحنية، فأضافوا إليه أشكال قنابل يدوية أو مروحيات مقاتلة. واعتمد سجاد الحرب الأفغاني أنماطا متعددة، مثل سجاد الصور الذي يركز على صور بسيطة توضح حدثا معينا، وكان يبرز قديما صورا لسياسيين أو مقاتلين أفغان قبل أن تحظره حركة طالبان بدعوى أفكارها التي تمنع تماما تمثيل البشر.
أيضا وثق سجاد الحرب انسحاب السوفييت من أفغانستان عبر نسج صورة خريطة تجريدية لأفغانستان وسط سجادة حولها صور أسلحة ومركبات، ويطلق على هذا النوع اسم سجاد الخريطة. أما النمط الثالث فهو ذلك الذي يصور بندقية كلاشينكوف AK-47 أو صاروخ ستينجر مضادا للطائرات يحيط به إطار تقليدي أو صور مصغرة لأسلحة أخرى. ومنذ الثمانينيات تطور فن الرسم على سجاد الحرب، وبات يعكس التجربة الأفغانية في الحرب الحديثة التي شكلت فيها صواريخ ستينجر علامة فارقة تتميز فيها وحدات حرب العصابات تحديدا بعد عام 1986، لتضاف صور تلك الصواريخ بأنواعها إلى كتالوج سجاد الحرب. ثم في عام 2001 أضيفت إليه بعد الوجود الأمريكي للبلاد أضيفت صور الطائرات المقاتلة من طراز F-16 ودبابات M1 أبرامز إلى كتالوج صانعي سجاد الحرب الأفغان، لتشكل هذه الصناعة قاموسا مصورا بحرفية للتاريخ الأفغاني الذي امتد على مدار أكثر من 40 عاما من الحروب التي عاشتها البلاد. فما رأيك بهذه الصناعة؟ وهل سمعت بصيد السجاد من قبل؟